بسم الله الرحمن الرحيم، واهلا وسهلا بحضراتكم مع فيديو جديد من سلسله فيديوهات دليل الاجهزه المنزليه. هنشرح فيه غساله فوق اوتوماتيك شارب، ونبدا باذن الله. اولا، غساله شارب من غسالات العربي جروب، شركه العربي. دي غساله تصنيع تجميع مصري. ان شاء الله نراجع الغساله كامل مواصفاتها كأنها في بيتك، هنشوفها مع بعض. ده الشكل الخاص بلوحة التحكم في الغسالة. قلنا ان هي كلها تاتش. ده زرار التشغيل، ده الايقاف، ده تشغيل، ده بدء التشغيل، ده مراجعة تاني، ده برامج الغسيل، درجة الحرارة، مدة الغسيل، الشطف، دوران سريع، مستوى المية، منع للتجاعد، نقع، تأخير التشغيل، تجفيف بالدوران السريع. ده كل الاوبشن بتاع الغسالة. دي كده حلة من الداخل. ده خرطوم السخن والبارد. دي شهادة الضمان 5 سنين من العربي. ده خرطوم الصرف. حلة بتاعت الغسالة من الستانلس ستيل. ده فلتر الوبر. مروحة بارزة بالمنظر ده كده. شوف دوران الغسالة. تمام كده. اخر وقف الغسالة. ده مكان مسحوق، سواء كان باودر او ليكود. تشتغل باي مسحوق. قلنا الباب بينزل هيدروليك لوحده بالمنظر ده كده. ده شكل الغسالة من الخلف. فتحة دخول الماء البارد، فتحة دخول الماء الساخن، وتحت هنا فتحة الصرف. اتمنى لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم فيديوهاتنا اللي بعد كده بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.